السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ بخير. بالنسبة لهذا الفيديو غادي نجاوبكم على التساؤلات ديالكم اللي خليتوا لي في الخاص على الكمية وعلى الثمن وعلى العدد وعلى التوصيل وعلى بزاف د الحاجات. هذا فيديو خاص غير بالاسئله، بالاجوبه على الاسئلة ديالكم. بالنسبة للثمن دخلوا عندي الخاص، غادي نعطيكم الثمن ديال كل حاجة. هنا عندي هاد السوينيه اللي فيها المبخره والفازه، هادو اقل عدد هو 5 د الحبات. بالنسبة للتوصيل البنات، فعندي التوصيل لجميع المدن المغربية، التوصيل على حسابي انا اللي كنخلصو، نتوما كتخلصوا فقط الثمن ديال la commande ديالكم. بالنسبة للمبخره اللي عندها الطبيصل، هذيك اللي بوحديتها عندها الطبيصل، ابتداء من 10 ديال الحبات، الثمن جد جد مناسب، وراه كيتمشاو وكيتباعوا ما شاء الله بسرعة في الاسواق. بالنسبة للبخور فغادي نشارك معكم ان شاء الله البخور والانواع ديالو، نبقي غادي نحضرهم ان شاء الله ونشاركهم معكم. بالنسبة لهذا الشكل هذا فيه الذهبي وفيه النقري، النقري ديالو كيجي مزيون، غادي ان شاء الله نشاركو معكم في القريب العاجل. نتمنى ما كنت نسيت حتى شي سؤال. سولتوني على التوصيل، قلت لكم التوصيل كاينه بالمجان. قلتوا لي على الكمية، قلت لكم المبخره الكبيرة ابتداء من 5 د الحبات، وهاد الصغيورين هادو اللي كتشوفوا فيهم دابا ابتداء من 10 د الحبات. فالثمن جد مناسب، دخلوا عندي الخاص وغادي نعطيكم الاثمنه ديال كل شيء. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وشاركوه مع الحباب والاصدقاء.